علم الطيور. شو هو علم الطيور؟ شو يعني علم الطيور؟ وشو دخل طيور الزينة بعلم الطيور؟ وشو يعني التصنيفات العلمية لعلم الطيور؟ خلوكم معي لنهاية هذا الفيديو لحتى نعرف التفاصيل. اهلا وسهلا فيكم، معكم زكريا ناصر وانت عم تتابع قناة اسكيديل تابعة للجمعية السورية لمربي الطيور في تركيا. اليوم رح نحكي عن علم الطيور والتصنيفات العلمية. اما شو دخل علم الطيور بطيور الزينة، هاي من خلال السلسلة ان شاء الله رح تعرفوه. فازلا وزات ميرون هذه قدرم. اهلا وسهلا فيكم مرة ثانية. علم الطيور اورنيثولوجي هو احد فروع علم الحيوان يلي بيهتم بدراسة الطيور، سلوكها وتكاثرها واصنافها. بالمناسبة كلمة أولوجي مجرد ما سمعتها هي كلمة لاتينية بتعني علم. أولوجي علم، مجرد ما سمعتها بنهاية أي مصطلح معناها علم كذا. مثلا سوسيولوجي علم الاجتماع، سايكولوجي علم النفس، وهكذا. أول ما بلش علم الطيور ما بدأ مثل ما بنشوفه نحن، وإنما أول ما تمثلت القاعدة، إذا بدنا نعتبره هرم، القاعدة الهرمية اللي له كانت هي عبارة عن قصص وحكاية كان يرويها الرحالة والصيادين وعابري السبيل اثناء مرورهم برحله معينه، فبيرجعوا على البلد اللي رايحين عليه فبيحكوا انه شفنا الطيور الفلانيه كذا كذا تفاصيل. كبدايته كانت هيك، لكن مع الايام اتطور، صاروا يطلعوا علماء باحثين يدرسوا سلوك طيور معين، يراقبوه، هجره، تزاوج، تكاثر الى اخره، لحد ما عم نشوفه مثل ما هو اليوم. طبعا انا ما راح اتوسع كثير بهذا الموضوع لانه انا كاتب مقاله تقريبا شبه مفصله، راح اترك لكم الرابط تبعها باسفل الفيديو، فيكم تقراوه على موقعنا www.skdberdi.com. التصنيف العلمي للطيور، حكينا كيف بلشت او بدأ علم الطيور وكيف اتطور مع الايام. بعدين اجى شخصين علماء انجليز، واحد اسمه فرانسيس ويلكبي والثاني اسمه جون راي. هدول عام 1676 ميلادي ألفوا كتاب سموه علم الطيور، وحطوا الشكل القريب من الشكل اللي حاليا رح نشوفه عن التصنيفات العلمية لعلم الطيور. طبعا التصنيفات العلمية بتساعدنا وبتساعد الدارسين لحتى نعرف شو هي الطيور. رح أضرب لك مثال قبل ما أدخل بالتفاصيل. اليوم أنا سألت إنسان، هاي كلمة إنسان رح يخطر في بالك آلاف التساؤلات ورح ينفتح عندك أبواب كثيرة للاحتمالات. أما سألت الإنسان الآسيوي أو الشخص الآسيوي، هون الاحتمالات صارت أصغر. طب إذا قلنا من الإنسان الآسيوي السوري أو العراقي، هون الاحتمالات صارت أضيق. من العراقي على سبيل المثال الجبوري، من عشيرة الجبور، من عشيرة الجبور عيلة كذا، هون عنا الاحتمالات بلشت تضيق أكتر وأكتر. فلما آخر شيء بنسأل عن الشخص بيكون جوابنا دقيق 100%. لهذا السبب تم وضع التصنيفات. تصنيف بالانجليزي كاتيجوري، وفي عنا من التصنيف كمان تصنيف صغير او فرعي بيسمى سب كاتيجوري. نبدا بالتصنيف العلمي للطيور او بالاحرى للاحياء، لكن نحن حاليا باعتبار عم نحكي عن علم الطيور فرح نهتم فقط او رح نركز فقط على التصنيفات العلميه الخاصه في الطيور. عنا رقم 1 الحياه، لايف. كل شيء مخلوقات على وجه الكره الارضيه، على وجه هي المعموره، تندرج تحت اول تصنيف او اول كاتيجوري اللي هو الحياة. بيجي من بعد منه التصنيف الثاني 2 ريالم او النطاق. كل المخلوقات تتألف من 3 نطاقات، اما عتائق او بكتيريا او حقيقيات النواة. نحن كبشر والحيوانات والطيور تندرج تحت نطاق حقيقيات النواة. بيجي عنا 3 المملكة. طبعا نحن باعتبار الطيور تندرج ضمن المملكة الحيوانية، من المملكة في عنا سب كاتيجوري تصنيف صغير يلي هو اسمه الطائفة، طائفة الطيور. بعد منا بيجي عنا كاتيجوري جديد او تصنيف جديد اسمه فايلوم، الشعبة. طبعا الشعبة عنا للطيور كلها تقريبا شعبة وحدة يلي هي شعبة الحبليات او الفقاريات، يعني يلي لها حبل شوكي او نخاع شوكي او عمود فقري. بيجي عنا التصنيف الخامس يلي هو كلاس، الصف. اغلب الطيور او نسبة 90% من الطيور بتندرج تحت صف الجواثم. وبالمناسبة في كتير من الاخوة بسمعهم بيقولوا الطير واقف على المجسم. كلمة مجسم كلمة خاطئة، لأن المجسم يقصد فيها هو الهيكل او التمثال، وانما الطير واقف على المجثم او زاوية وقوف الطائر على المجثم، وليس المجسم او المجثم.
الجواثم يقصد فيها كل الطيور التي تتلبد أو تجثم على صخرة أو غصن شجرة أو حتى على الأرض. بيجي عنا بالمرتبة السادسة أو التصنيف السادس أو الكاتيجوري السادس اوردر، يعني الرتبة. بالرتب عنا 23 رتبة بالطيور. المشهورات أو اللي راح أذكر لكم منها: 1 البجعيات، اللقلقيات، الوزيات، الجوارح، الببغائيات، الحماميات، الدجاجيات، والعصفوريات. طبعا العصفوريات هي أكبر الرتب على الإطلاق، تحتوي أكثر من 5000 رتبة. نجي على التصنيف أو الكاتيجوري السابع يلي هو فاميلي، العائلة. عائلة الطيور موجود فيها 142 عائلة، من بين هالعوائل عائلة الشرشوريات أو الشراشير الحقيقية. بيجي من بعد منا عنا كاتيجوري الثامن الجنس، وبيحتوي على 2057 جنس، مثل النغر. كلمة نغر توحي لكم بشيء؟ أنا بس أسمع كلمة نغر بس ذكر حديث سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، أو ما نقل عن سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله، لما كان يلاعب أو يداعب طفل أو غلام اسمه عمرو، فكان يقول له: يا عمير ما فعل النغير. هذا الطفل أو هذا الغلام كان عنده عصفور كان حاطه في قفص، فسيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم كان كل ما يشوفه يقول له: يا عمير ما فعل النغير. بالمرتبة التاسعة أو الكاتيجوري التاسع في عنا سبيشيز، النوع، بيحتوي على 9702 نوع، مثل الكناري، الحسون، الجولدن فينش إلى آخره. لحد هون بنتهي التصنيف العلمي. في بعد منهم تصنيفات، طبعا في تصنيفات فرعية مثل الصنف. هلا الكناري على سبيل المثال تحت 3 أصناف: كناري شكل، كناري صوت أو تغريد، كناري لون. كمان تحت التصنيفات هذول في عنا شيء اسمه الطفرة، على سبيل المثال مثل طفرة الروبينو، طفرة اللوتينو، طفرة الألبينو، أو الطفرات المعروفة بمثلا المعاكيف إجمالا. نحن من كل هاي التفاصيل أو من كل هاي التصنيفات بهمنا آخر 4 تصنيفات. فنحن أي واحد فينا لما بيبحث على الانترنت أو بيقرأ هون وهون بالكتب عن أي طير في العالم راح يشوف هاي، راح يشوف كلمة العائلة والجنس والنوع. احتمال سابقا ما كان يفهم شو هاي التفاصيل، هلا صار عندكم القاعدة أو الأساس لحتى تفهموا شو معنات هاي والتفاصيل. طبعا كل ما راح تقرأوا بأي كتاب أو بأي موقع على الانترنت وتشوفوا التفاصيل هاد راح تتذكروني وراح تدعوا لي، وأنا بالنيابة من هلا بقولكم وإياكم. طبعا هون نكون نحن وصلنا لنهاية هذا الفيديو. بتمنى يا رب إن شاء الله تكون قدرت أوصل لكم الصورة بأقرب ما يكون. طبعا هاي معلومات علمية ما فينا بس لكم إياها أكثر من هيك، حاول جهدي، لكن إن شاء الله. طبعا خليكم معنا عندها متابعة هاي السلسلة. كلمة عندها شو معناتها؟ يعني إنك تفعل زر الجرس بعد ما تشترك بالقناة وتحط لي لايك لهالفيديو وتعمل مشاركة. لا تكون بخيل وتحتكر المعلومة لنفسك، شاركها مع رفقاتك وأصدقائك، خلي الفائدة تعم على كل الناس. وكان معكم زكريا ناصر. سلام يا كوتش.